احنا معدلين مستعدين. منضي بن خادم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده وأستعينه وأستهديه وأستغفره وأتوب إليه، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الحق عز وجل قال في محكم آياته: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال صاحب المثل: من يفعل الخير لا يعدم جوازيه، لا يذهب العرف بين الله والناس. وبادي ذي بدء أشكر سمو سيدي ولي العهد وسمو سيدي الأمير مجرر بن عبد العزيز على اهتمامهم بإصلاح ذات البين ولم الشمل، وأشكر وجيه الخير الذين قاموا بإصلاح ذات البين بمساعدتهم، أثابهم الله عز وجل وأجزل لهم الشكر والثواب. ثانيا أشكر بني عمنا عايد بن شايع وحجي، حيث أنهم عفوا عنا وأتبعوا حسنتهم بجميل، أتبعوا عفوهم بإصلاح وإصلاح جزل وبدون مقابل. أبو شايع هو دليله في المرة شمر عزمناهم الله في البيت، قال رح بيت لي وانا نجي انا ادلة ابوه ويطول عمره. ثالثا اشكر جميع الاخوه، جميع الرجال اللي قبله وبعده، واشكر عيال المنزل كذلك اللي سروا شمر اليوم وقدروا عيال عبد العزيز، اشكرهم شكرا جزيلا، والله يثيبهم وياجرهم. وعندي جود بالامير عبد الله سلام يا ولي العهد حافظ العهد، وحييت يا شيخ تبنيت الانصافي، سلام نحله من ما حلم الجبل، ولذ من الفرتج على سبت متعافي، وخن من ريح النفى الليل كالمطر، في فيضة فيها النواوير تنشافي، وتعيش يا ولي العهد من ذا العهد، وتعيش يا ولي العهد من ذا الوعد، يا كوكب ما ينزحه كل غرافي، حداج تيمة كل من قال هرتوى، زعيم اليا منه وعد بالوعد يافي، عدي من هميم تكبر القوم هيبتك، للضد للطامن وللمال متلافي، شجاع بتاع فيك حزم وحكمة، نصف الدول مشيت بينه بالإلافي، سلايل ملوك العرب والطيب مذهبك، من راس ابو تركي شبه شبرك الوافي، ملوك الربا والمجد والمجد كارهم، من راس نبراس الزعامة لهم صافي، وبك من خوالك يا فتى الجود شارة، فالريس شمر يومها سبر وحيافي، نجيب مهيب هيلة انتاج كالندى، يا مزبن الخايف يا جاك ما خافي، نصيناك يا فرز الوغى ساعة البلا، واعطيت ما منيت وانزاح الاتلافي، زبناك وجلا وانت فكيت اسرنا، توفيق رب للبلا شافي كافي، يقودنا امل شر يسوقنا، وحققت امل وانجل الشر بانصافي، بذلت جاهك مع وجاهك ومالك، واظهرتني من بين عسكر وسيافي، فرحت شيبان اندهاهم زمانهم، عيونهم من كثر الاحزان ذرافي، وجمعت شمل للقبيله ممزق، ورفيت شرخ واسع يتعب الرافي، ذي من عوايدكم وهذه سجيتك، للشعب محبوب ومخلص وروافي، سم رقاب حل في حق هالقضاء، اعتدتها في طريقه للاتلافي، عساه يكتب في سجلك ثوابها، ويلا عسى اجره لكم كامل وافي. وتسلم لنا وتسلم مناديب شيخنا الشيخ هيلع والمناديب الاشرافي. قاموا مهمتهم مثل ما امرتهم، مثل مناديبك معه كل الاطرافي، ولا قصروا ربعي ولا الشيخ وجبوا، ولا قصروا ربعي ولا الشيخ وجبوا الولي عهد المملكة درعا الظرفي. وصلوا معي يا سامعين مقالتي عند الحصى واعداد ما طاف طوافي، على نبي الحق طه شفيعنا بيوم تلاقى به ثمود والاحقاف. ختام القصيدة. هذه قصيدة وجهتها على ولي العهد يوم قام الامير عبد العزيز بن رمان وعبد الله بن سالم بن طواله ومتعب بن شيخ ومطلق بن حديثه على شايع وحجي يوم انها منومشونه قدام البعيد والجريد. فيقول قال ابن محيي من حسين اشعاره، يختار من كل الامور اخياره، يذكر بها وليلعها الطير السعد، عون الضعيف اللي زمانه جاره، حاشا السلامة من نخا عبد الله برد الكبود اللي يتقابس ناره، حاشا السلامة من نخا عبد الله برد الكبود اللي يتقابس ناره، يبنى الذي شام وشهم للمرجله، حاشا المراجل جلها وصغاره، خالك زبون الحند راعى العليا، مطني عزيز النفس مدري جاره، وشمرها للعليا سلاطين العرب، بك من طناهم يا ابن اخي شارة، واللي مشوا لامرك نعد فعولهم، واذكر التاريخ الرجال افخاره، اذكر بها مجرن خلايف مجرن، حلال قالات مصلب اشواره، تم واحد مضهود ينقل حمله، والقاو عظيم الزمان بقاره، واذكر بها ابن شريم متعب جبرتي، ابو طلال الهيلعي باخباره، شيخ على النخوه يزيد بهالطنا، تم واحد مسجون حله جاره، وابو سعد عبد العزيز اللي ينتخى، العودة خوف الحي يهد جداره، امير تيم لها بخطوة الولد، بالنعم والشيمه قضى مشواره، وعبد الله السالم شريف المبدا، في طاعة الله والعلا تذكاره، من شجرة كل الرجال تحبها، المسك والعنبر طلوع اثماره، وابن عبيسه طير شلوى مطلق، يفرح اللي جتها الرجال زيارة، من لابت الرجم الفخر يلقونه، رميلات من روس العرب واخياره، والشيوخ شمر بيض الله وجههم، تم مشكلة شبت وطفوا ناره، مشوا لابن شايع وقدر جاههم، ومحفوظ عند المجتمع مقداره، عايد وحج اللي شملنا طيبهم.